هالو، معاكم ياسمين علاء الدين، ميديكال ريب شركة بايكسل. الدبريشن مرض العصر اللي كتير منا بيعاني منه، بس للأسف قليل قوي اللي بيدرك حقيقة مرضه ويحاول يعالج نفسه، وده نتيجة فكر رجعي منتشر في أغلب المجتمعات، وهي إن المرض النفسي ده نوع من أنواع الجنان، وإنك لما تروح لدكتور نفسي وتجاهر بده الناس بتعتبره وصمة، والتفكير ده بيساعد في تطور المرض وممكن يؤدي للانتحار. ذكرت منظمة الصحة العالمية ال WHO إن أقل من نصف عدد المرضى المصابين بالدبريشن بياخدوا anti depressants. إيه هي ال anti depressants؟ ال anti depressants is a mood elevators that can help relieve the symptoms of depression and other mental disorders. Classifications of antidepressants: selective serotonin reuptake inhibitors SSRIs, serotonin norepinephrine reuptake inhibitors SNRIs, norepinephrine reuptake inhibitors NRIs, tricyclic antidepressants TCAs, norepinephrine dopamine reuptake inhibitors NDRIs, serotonin antagonist reuptake inhibitors SARIs, monoamine oxidase inhibitors MAO inhibitors, noradrenergic and specific serotonergic antidepressants NASA, tetracyclic antidepressants TECAs, selective serotonin reuptake inhibitors SSRIs. ومن اسمها الكلاس دي بتشتغل كأنتي ديبريسنت عن طريق انها بتعمل blocking للسيروتونين ريسبتورز، وده بينتج عنه increase في الليفل of serotonin، وبيحصل binding للبوست سينابتيك ريسبتورز. والاكزامبلز على ال SSRIs زي سيتالوبرام، ايسيتالوبرام، فلوكسيتين، فلوفوكسامين، باروكسيتين، سيرترالين. والمجموعة دي بتستخدم as a treatment for major depressive disorder والanxiety disorders زي الجنراليزد anxiety disorder والpanic disorder والOCD الوسواس القهري والpost traumatic stress disorder. كمان لقوا انها بتعالج انواع من البين زي النيوروباثيك بين، وبتعالج الايتنج disorders زي البوليميا نيرفوزا والبري-menstrual dysphoric disorder. وال SSRIs ليهم advantages عن اي كلاس تانية زي انهم ليهم low anticholinergic side effects، كمان بيسببوا sedation ضعيف جدا على عكس باقي الكلاسز، وما بيسببوش اي postural hypotension، وليهم low CVS side effects فاقدر استخدمهم مع الكرونري artery disease. كمان هما faster acting than ال TCAs، والدوز بتكون once. كمان الريسبونس بيحصل within a few days وبيبرزست من 3 ل 4 weeks. ولكن زي اي دراج ليهم side effects زي weight loss، sleep disturbance، نوم كتير hypersomnia او بنام قليل insomnia، sexual dysfunction، كمان suicidal tendency وبتكون اكتر في الchildren والتينيجر. واخيرا serotonin syndrome، ودي بتحصل لو المريض اخد جرعة عالية وكمان with combination مع الماو inhibitors بتؤدي ساعتها الى hyperthermia ارتفاع في درجة الحرارة وmuscle contraction. اول مولكيول الفلوكسيتين the longest half life time، وفي منه اسامي كتير في الماركت زي البروزاك شركة لالي موجود منه 14 كبسول سعره 33 جنيه و7 كبسول سعره 66 جنيه، والفلوتن شركة ابيكو وده 14 كبسول ب 11 جنيه. كمان السيرترالين وده the second best selling زي اللوسترال ده شركة فايزر وده 50 ملي جرام موجود منه 10 كبسول و20 كبسول، ال10 ب 40 جنيه وال20 كبسول ب 112 جنيه. والجينيريك المود ابيكس ده شركة مالتي ايبكس موجود منه 10 كبسول و20 كبسول 30 كبسول بأسعار 20 جنيه 40 جنيه 60 جنيه، وده طبعا أسعاره affordable عن البراند. والسيرترالين ده safe for pregnancy and lactation، ولكن بيسبب diarrhea. سيتالوبرام وإيسيتالوبرام
سيتالوبرام زي السيبراماكس 40 مللي جرام شركة كوبات فارما، ال7 تابلت ب35 وال10 ب50. دايبرام شركة مالتي ايبكس 7 تابلت ب32 جنيه و10 تابلت ب40 جنيه. سيبرالكس شركة مالتي فارما 14 تابلت ب86 جنيه و28 تابلت ب172 جنيه. والإسيتا شركة جينيسيس 7 تابلت ب26 جنيه و14 تابلت ب77 جنيه. الفلوفوكزامين زي الفافرين 50 مللي جرام و100 مللي جرام، وده شركة أبوت، وأسعاره 135 جنيه لل60 تابلت و136 لل30 تابلت بالنسبة لل100 جرام. الباروكستين زي السيروكسات، وده إنتاج شركة جالاكسو. والباروكستين هو not good for pregnancy and lactation. تاني كلاس معانا هي ال Selective Norepinephrine Reuptake Inhibitors ال SNRIs. والمود اوف اكشن للكلاس دي بيتم عن طريق انه بينهبت السيروتونين ري ابتيك والنورابنفرين ري ابتيك، فبالتالي بيحصل بلوكينج للنورابنفرين ترانسبورتر والسيروتونين ترانسبورتر، فبيزيد السيروتونين والنورابنفرين على both synaptic receptors. Examples of SNRIs: venlafaxine, desvenlafaxine, duloxetine, levomenaceprin. وال SNRIs بتستخدم for treatment of major depressive disorder وال anxiety disorder. كمان effective in ال SSRIs resistant patient و for treatment of chronic pain and neuropathic pain. السايد effects في المجموعة دي تقريبا بتشبه ال SSRIs، بالإضافة لأن ال SNRIs increase blood pressure والheart rate، كمان بتسبب headache وديزنس وGIT disturbance وconstipation. examples على ال SNRIs زي الفينلافاكسين، وده دراج افكسور، والافكسور ده انتاج شركة فايزر، موجود منه 150 مللي جرام ب130 جنيه و75 مللي جرام ب78 جنيه. والجلوبكسور شركة جلوبال نامي، موجود منه ال 150 مللي جرام ب60 جنيه وال75 مللي جرام ب48 جنيه. الديسفينلافاكسين موجود منه البرستيك، وده شركة فايزر، 50 مللي جرام ب231 جنيه. والفينلاتروب شركة ايفا فارما، موجود منه تركيزين 100 مللي جرام وال50 مللي جرام. كمان الفينلافاكسين بيتميز بانه potent inhibitor of serotonin reuptake. ديولوكسيتين ده بيحصل له ميتابوليزيشن في الليفر، فبالتالي الهيباتيك فيلير بيشنت ما ينفعش ياخد ديولوكسيتين. كمان الديولوكسيتين approved to treat certain pain syndromes زي الفايبروميلاجيا والكرونيك ماسل بين and neuropathic pain، وده زي السيمبالتا شركة ليلي، موجود منه 60 مللي جرام و30 مللي جرام بسعر 233 و305. الليفوميناسيبرين ده approved في سنة 2013 في يونايتد ستيت، والبراند نيم بتاعه فيتزيما. ودلوقتي هنتكلم عن اهم واجدد مولكيول في الانتي ديبريسنتس، وهو الميرتازابين، وده من جروب النور ادرينرجيك اند سبيسيفيك سيروتونرجيك انتي ديبريسنتس الناسا، وده بيشتغل عن طريق انه بيبلوك الالفا 2 بري ساينابتيك ريسبتورز وبيمنع النيجاتيف فيدباك، فبيزيد النور ادرينرجيك اند سيروتونرجيك ترانسميشن. كمان بيبلوك البوست ساينابتيك 5-HT2 and 3 ريسبتورز والهستامين ريسبتور، وده بيؤدي لسيديشن. كمان بيعمل بلوك لل 5-HT3 ريسبتور ان كيمو تريجر زون، فبالتالي هو افكتيف جدا للكانسر بيشنتس اللي بيعانوا من النوزيا والفوميتنج بسبب الكيموثيرابي. uses of mirtazapine: treatment of major depressive disorder and anxiety disorder, add-on to antipsychotic in schizophrenia، كمان لعلاج الفوميتنج والانسوميا، وهيكون كويس جدا للالدرلي بيشنت اللي بيعانوا من ويت لوس وانسوميا. كمان الميرتازابين has no significant drug interaction، بالتالي اقدر استخدمه كcombination with other antidepressants. الميرتازابين is used as augmenting agent زي الفينلافاكسين والميرتازابين، وده بينتج عنه combination بنسميه كاليفورنيا روكيت فيول. side effects of mirtazapine: بتحصل بنسب اقل بكتير من باقي الكلاسز، وكمان لقوا ان 50% من البيشنتس بيحصل لهم sedation
during the first week of treatment، ومن 15 ل 25% بيحصل لهم weight gain. examples of mirtazapine: الريميرون 30 مللي جرام استيراد شركة مالتي فارما، موجود منه 6 تابلت و10 تابلت و30 تابلت، وأسعارهم 40 58 200 جنيه. والميرتيماش إنتاج شركة ماش بريمير، هو 30 مللي جرام، موجود منه نفس عدد التابلتس بأسعار مختلفة، 33 جنيه 66 جنيه 99 جنيه. Tricyclic Antidepressants TCAs، الجروب دي بتشتغل عن طريق انها بتبلوك السيروتونين ترانسبورتر والنورابينفرين ترانسبورتر، بالتالي بتنهبت الري ابتيك فبيزيد النورابينفرين والسيروتونين. وفي بعض ال TCAs زي الديسبرامين more selective on norepinephrine transporter. كمان ال TCAs بيعملوا بلوك لريسبتورز تانية زي الالفا 1 والهستامين والماسكرينيك ريسبتورز، فهنلاقي ان الجروب دي ليها سايد افكتس اكتر من باقي الجروبس. examples on TCAs: amitriptyline، amoxicillin، clomipramine، desipramine، doxepine، imipramine، mabrotilene، nortriptyline and protriptyline. Now, TCAs are mainly used for depression، و according to its mechanism of action هنلاقي انهم بيستخدموا في علاج other medical problems زي الاميتريبتولين والنورتريبتولين بيستخدموا في علاج النيوروباثيك بين، والدوكسيبين بيستخدم في علاج الانسومنيا. كمان لما نيجي للسايد افكتس هنلاقي ان الانهبيشن اوف الفا 1 ريسبتورز leads to dizziness، والانهبيشن اوف هيستامين ريسبتورز leads to sedation. كمان الانهبيشن اوف الماسكرينيك ريسبتورز leads to anticholinergic effects زي blurred vision، dry mouth، constipation and urinary retention. كمان ال TCAs بتبلوك الكاردياك صوديوم channels وبيكون تأثيرها زي الكميدين anti arrhythmic agents، وده بيؤدي للتاكيكارديا and heart failure. examples on TCAs: الإميبرامين زي التوفرانيل شركة نوفارتس، والإميبرامين شركة إكديما، والكلوميبرامين example زي الأنافرانيل والسوبرانيل، الأنافرانيل شركة نوفارتس والسوبرانيل ألفا كيور. الأميتريبتولين البراند نيم تريبتيزول شركة MSD. آخر تو كلاسز أول واحد فيهم ال SARIs serotonin antagonist and reuptake inhibitors. المود اوف اكشن بينهبت الري ابتيك اوف سيروتونين، كمان بيشتغل كانتاجونست to the postsynaptic 5-HT2A receptor. كمان بينهبت الهستامين ريسبتورز والالفا 1 ريسبتورز، وده بيؤدي لسيداتيف افكت. example ترازودون زي التريتيكو شركة ابيكو، والنيفازودون زي السيرزون. finally النوربينفرين دوبامين ري ابتيك انهبيتورز NDRIs البيوبروبيون بينهبتوا النوربينفرين والدوبامين ري ابتيك وبيأفكت in reducing nicotine craving والwithdrawal symptoms. Thank you all. كان معاكم ياسمين علاء الدين. باي باي.